اول ما دخلت لرئاسة الحكومة درت في البال ديالي باللي هذاك المنصب يمكن ان اغادره في اول يوم، ولهذا ملي سيدنا عطاني الدار فاش نسكن، وهذيك الدار كنت سبق لي مشيت لها، كان فيها السي عبد الرحمن اليوسفي، وحتى قبل واحد النهار مشيت لها، كانت شي مناسبة اخرى، كانت كتعجبني ديك الدار، كنشوفها كتجيني جميلة سبحان الله، خصوصا المدخل ديالها، المدخل ديالها فيه شي شجرة كبيرة وداك الشيء، فكنت سعيد باش نمشي لهذيك الدار. ولكن هضرت مع واحد السيد مسؤول قال لي بغيت نشوفك السي عبد الاله، سيدنا كلفو باش يجي لعندي، قلت له اجي انا في الدار ديال رئاسة الحكومة، يلاه مشيت باش نشوفها، داني السي عباس الفاسي الله يجزيه بخير، جا هو ومراته، مشيت انا ومرتي نشوفها، قلت لي اجي، قال لي وبلاتي تتولي ديك الدار رسمية، قلت له اجي عندي للدار، قلت مع راسي اوه هاد الدار هادي ماشي تلهيه، قلت مع راسي هاد الدار هادي اللي هاد السيد ما